جربتي تحطي صفار البيض على البطاطس؟ طول عمرنا بنقلي البطاطس بالطريقه العاديه. باذن الله هتجربي الطريقه دي وهتكون طريقتك المعتمده. طعمها حلو جدا جدا، وعايزه اقول لك البطاطس عمرها ما هتشرب زيت، وعايزه اقول لك ان هي كمان مقرمشه وطعمها حلو قوي. هتجربي الطريقه دي وباذن الله هتعجبك جدا. يا ريت لو عجبكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم. نبدا كده في وصفتنا على طول. اول حاجه كده انا معايا بيضه، هبدا اعزل الصفار عن البياض. انا هحتاج في الوصفه يا جماعه بس الصفار، وبالنسبه لبياض البيضه دي هضيف عليها بيض تاني وحمره عادي جدا او هقليه عادي جدا في الزبده زي ما تحبي براحتك خالص، يعني مش هنرميه خالص. معانا صفار البيض بالشكل ده، هبدا احط كده عليه نص كوبايه من الحليب. الكوبايه اللي بستخدمها معيارها 250 مللتر او اي كميه حليب مش مشكله خالص. وهنبدا نبهر البيض ده معانا. هنبهره بايه؟ اول حاجه كده معايا نص معلقه صغيره من الملح، تمام. وهحط كده عليها نص معلقه صغيره من الكمون، نص معلقه صغيره من الشطه، نص معلقه صغيره من الفلفل الاسود. طبعا البهارات دي ترجع ليكي زي ما بتحبي، ممكن تضيفي بصل بودره، ممكن تضيفي توم بودره، براحتك خالص مفيش مشكله. فالبهارات هنا يا جماعه ترجع ليكم على حسب الطعم اللي انتوا بتحبوه، مفيش مشكله خالص. بعد ما بحط البهارات اللي انا عايزاها ببدا اقلب بقى الخليط ده كويس جدا، تمام، لحد ما اتاكد كده ان الملح داب معايا تماما والبهارات قلبتها كويس قوي. اخر حاجه بس هضيفها كده معايا نص معلقه صغيره من الكركم. والكركم يا جماعه هنا مهم جدا، لان هو اللي بيدي اللون الحلو قوي للبطاطس، بيخلي لونها اصفر ما شاء الله جميل قوي. فانا قلبت كده الخليط كويس جدا معايا وهبدا اركنه على جنب. ودلوقتي بقى معانا البطاطس. انا هنا هستخدم النهارده 3 حبات من البطاطس، تقدري تستخدمي الكميه اللي انت عايزاها مفيش مشكله خالص. ببدا اقطعها صوابع بالشكل ده، طبعا التقطيعه ترجع ليكي على حسب ما بتحبيها، بس اهم حاجه يكون ليها سمك شويه عشان احنا لسه هنسلقها معانا على النار. دلوقتي معايا كده ميه بتغلي على النار، هبدا احط فيها البطاطس بالشكل ده. دي كميه البطاطس بتاعتي، تمام. هبدا كده اسلقها يا جماعه. مده السلق عباره عن 3 دقائق مش اكتر، يعني من اول ما احطها كده على النار هتحسبي كده على الساعه معاكي 3 دقائق. مش عايزينها تتسلق اكتر من كده عشان ما تتهريش معانا. فانا كده مجرد ما حطيتها على النار بدات اقلبها بالشكل ده. ما شاء الله كده حلوه جدا، وعايزه اقول لكم ما تطولوش لانكم لو طولتوا ممكن تتكسر منكم والوصفه مش هتنجح معاكم. بس كده تمام كده خلاص، هي كده خدت 3 دقايق على النار مجرد ما حطيتها. هبدا دلوقتي اصفيها من ميتها تماما وهنشوف هنعمل ايه. دلوقتي بقى خليط البيض اللي احنا جهزناه مع بعض والحليب هبدا اضيفه كده عليها واقلبها كويس جدا. طبعا ما بقلبش بمعلقه ولا اي حاجه يا جماعه، بهز كده الطبق معايا بحيث ان انا ما اكسرش البطاطس دي، لان طبعا واخده نسبه سوا. بعد ما قلبتها كده صفيتها طبعا من خليط البيض ده تماما. ودلوقتي بحط كده عليها 3 معالق كبار من النشا، وبرده هقلبها برده بايديا كده من غير ما احط معلقه ولا اي حاجه. في المرحله دي هنبدا نقليها مباشره على النار. معانا بقى طاسه دلوقتي على النار، حاطه فيها كده كميه من الزيت وهبدا احمرها معاكم. اهم حاجه لما نحط البطاطس بتاعتنا على النار ما ينفعش ان احنا نقلبها خالص عشان ممكن تتكسر مننا، لان هي برده شبه مسلوقه، تمام. فببدا احط الكميه على حسب بقى الطاسه ما تاخد معايا. الكميه دي عملتها على مرتين. هقلب طبعا اول كميه واوريها لكم. طبعا انا بطلعها على مناديل المطبخ، هوريكم شكلها يكون عامل ازاي. وزي ما قلت لكم انا مش هقلب خالص، لان الزيت هنا ما شاء الله مغطي البطاطس معايا، فمش محتاجه ان انا اقعد اقلب فيها. اول ما تاخد معايا اللون الذهبي هوريكم شكلها. ما شاء الله يا جماعه، عايزه اقول لكم شكلها حلو جدا جدا، طعمها حلو قوي وكمان مقرمشه. وعايزه اقول لكم ما بتشربش زيت خالص غير اللي احنا بنقليها بالطريقه العاديه. ده كده شكلها معانا. عايزه اقول لكم لولا ان انا كاتمه صوت المقطع كان نفسي اوريكم القرمشه بجد حلوه جدا جدا. طبعا النشا عطيها قرمشه حلوه قوي. كده انا هطلع كميه البطاطس بالشكل ده، وبعد كده هكمل بقى بقيه الكميه واوريها لكم كده في الطبق. طبعا انا قدمت معاها كاتشب، الاولاد عندي بيحبوا الكاتشب جدا مع البطاطس. طبعا براحتكم خالص زي ما تحبوا. اتمنى فعلا يا جماعه تجربوا طريقه البطاطس دي وتقولوا رايكم في الكومنتات، وانا متاكده انها تعجبكم وهتعجب اولادكم. شايفين لونها؟ وعايزه اقول لكم بقى كمان مقرمشه وحلوه قوي. كمان في اضافه انا بحب اضيفها يا جماعه، بعد ما بحمرها كده بحب احط كده عليها رشه من الملح المبهر. طبعا الملح يا جماعه انا مبهراه بالكمون والفلفل الاسود والشطه والكزبره، بيديلها طبعا طعم حلو جدا خصوصا وهي سخنه. بكده وصفتنا تكون خلصت. اتمنى تكون عجبكم واشوفكم على خير.